السلام عليكم خوتي خياتي، رانا عاودنا لكم بال deuxième vidéo تاع ال fillettes، ن présenter لكم السلعة اللي عندنا. عندنا هذه 3 pièces، عندنا في الكلاسيك هذه 3 pièces، عندنا في ال fourrure 3 pièces، بزاف فيها les modèles و les couleurs. خاوتي مدام جيبي بنتك وروحي قلشيها هنايا عند كابيمود. كابيمود راه يجيب لكم غير l'affaire. عندنا body وحده ثاني لبس 6 16 باذن الله. سلعه وسومه، سلعه وسومه. les ensembles هذوما يلبسوا من 6 ل 16، فيهم 3 pièces. عندنا deuxième modèle في ال body، بسم الله ما شاء الله. عندنا deuxième modèle هذايا ثاني فيه الاخر العقاش، بسم الله ما شاء الله. السروال دوك نعاود نولي ليها، اصبر نزيد نوري لهم l'ensemble تاع 3 pièces تاع الاولاد، فيه بزاف les couleurs و les modèles، حاجة شابه باذن الله، حاجة ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هذا كاع 3 pièces خاوتي، وجبنا لكم سروال fillettes تاع البنات، السومه باذن الله ارض. عندنا في ال noir، modèle الاول في ال noir، هذا فيه 3 couleurs خاوتي. جبنا لكم complet ثاني تاع البنات، هذا درنا له 165 برك. الاول شحال درتو له سومه مرزاق؟ هذا في 165. زيد ازرب ازرب زيد وري لي الاخر. هذا فيه 3 couleurs، فيه ال vert وال noir، فيه 4 couleurs، ال vert وال noir وال rose وال beige. شحال درت له سومه سي مرزاق؟ 165. 165 خاوتي. السومه l'affaire. مدام جيبي بنتك وروحي قلشيها عند كابي مود. مرحبا خوتي، مرحبا بكم. toujours جديد، toujours جديد. فيه الجين ثاني، فيه 3 موديل، وفيه chaque modèle فيه 3 couleurs خوتي. 165 برك، 165. زيد présenter لي، زيد troisième deuxième couleur تاعو. فيه ال noir، فيه ال noir وفيه deux couleurs في ال bleu. خليها هكذا نوري لهم deuxième couleur تاع troisième couleur تاع ال bleu، فيه ال couleur هذيا. جبنا لكم salopette ثاني سومه ارض، سومه تاع 250. درنا لها شحال درنا لها مرزاق؟ salopette ما شاء الله bien finie، 180,000. شو ما شاء الله، salopette فيها 3 couleurs خوتي، فيها 4 couleurs، فيها 4 couleurs، فيها 3 couleurs في ال bleu، وفيها couleur واحدة في ال gris foncé ما شاء الله. مادام جيبي بنتك وروحي قلشيها هنايا. مرحبا بكم في عند كابي مود، بازار كابي مود. يتمنى لكم رمضان كريم خوتي. كل يوم ان شاء الله كاين جديد، كاين جديد سلعه وسومه. عندنا ensemble هذه كانت تدير 720، رانا soldيناها درنا لها 620، 3 pièces خوتي. زيد لي زيد لي السروال deuxième modèle. عندنا هذا fillettes ثاني ما شاء الله دار 165. هذا 195 سلعه شابه qualité. هذا qualité الشباب ان شاء الله، la finition ما شاء الله. زيد لي سي مرزاق زيد. هذا deuxième modèle 165 خوتي. خويا جيب بنتك وروح قلشها عند كابي مود، وغدوه ان شاء الله نزيدو لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. والسلام عليكم وصحة سحوركم.